اروح امالا باه نسجلو يا خويا، يا ابنك دور يسجل. هروح حل الباب. صور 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 صور. اسمح لي شيخ، خدم روحك. نعم، اهلا وسهلا بالضيف الكريم، مرحبا بك السيد سعد الله، رئيس الانتقاد تاع الحرف والتراث والتربه المشويه والصناعات التقليدية. الصناعة التقليدية هي حقيقة الحال راهي واجدة بزاف في جميلة امام في المناطق الريفية المعزوله. وانا بصفتي راني خدمت حفريات وتنقيبات اثرية مع علماء باحثون فرنساويون في عهد الحفريات 1909 حتى توقفت الحفريات حتى 1957، مدة تاع 50 سنة شاركنا معاهم في الحفريات. وحقيقة الحال عندي يعني خبرة على هذا الآثار من وقتها إلى وقتها، عدد السكان تاعو على قصد المنطقة هنا الجميلة هذه كلها. أنا خدمت responsable تاع المتحف 30 سنة، خرجت تقاعد، عطاو لي هذا المكان نلاقي به السواح صح والناس الملاح. هنا يا أخي الكريم نوجدوا فيها مسرح يتسع على 3000 مقعد، 3000 places sur les gradins. ومنا نخرجوا من المسرح نخرجوا على باب سيرطة قسنطينة، ندخلوا للساحة العامة لوسط المدينة. صح. وسط المدينة نوجدوا فيها 4 طرق، شرق غرب شمال جنوب. هي باب سيرطة أول الابتداء، ونقابلوا باب سيتيفيس سطيف، ومنا باب جيجال يقولوا له جيلجيلي، ومنا باب لمباز تزول تيمقاط. وهذه المدينة هذه فيها معبد الإمبراطور، وفيها محكمة، وفيها طبقة برجوازية، وفيها الطبقة البسيطة، ونخرجوا من على باب سيتيفيس نلقاو الطبقة الفقيرة. يعني الناس اللي يحبوا يتعلموا شيء على الجميلة يجيو هنا يزوروك. يزوروني، نعم. هنا راني كيما نقولوا شيخ قبيلة، وراني حقيقة الحال راني كأستاذ نقري même الناس هنا على التراث. صح. هنايا عندنا خويا لهنا على حافة الطريق اللي تشق المدينة من الشمال إلى الجنوب نصيبوا الدكاكين، والدكاكين مملوءة بغلة البلاد وضواحيها. صح. وداخل البلاد راحنا نشوفوها مغلفة بالفسيفسة اللي حفظنا منها شكل كثير في المتاحف. صح. وهذا هنايا تسمى la tribune تاع كراكلا، وين يلقى الخطاب كي يكون هو يكون في هذا المكان، وكيعود هو غايب تكون مرته في هذا المكان. وهذا منا سيبتيم سيفير، ومرته يقولها جوليا دومنا، وولده كراكلا، وهم وين لقينا التماثيل، وكل تماثيل عنده اسمه. صح. هذا الاولى تاع سيبتيم سيفير، والزوجة تاعو جوليا دومنا، وولده كراكلا. وهذه المنطقة اللي ما زالت بغير حفريات، راه وعدني الرئيس وقال لي نزيد نلحقها ان شاء الله، ونلقى تراثنا ونعريها ونحافظ عليها، ولازمنا نشوفوها. صافي مازال مازال حوايج مازال ما يبانوش. مازال la barre هذا مازال هذه منا حتى الواد كاينه 1 كيلومتر. والمياه راهي جاية منا من هذا الجبل. المياه اللي تسقط لهنا وتدخل للحمام راهي جاية من هذا الجبل. les grandes sources romaines مازال حد الان en bronze مازال مدفون في نص الحجرة. صح. نعم سيدي الكريم. وهذا المنتوج تاع الاباء والاجداد. صح. هذا المنتوج تاع الاباء والاجداد، وهذا هو النقوش الهندسية اللي كانوا يملوا ليها اهل السكان المنطقة. صح. نعم يا سيدي. وهذه الطرق كلها مصنوعة من التربة المشويه. صح. سلمك. وعندنا même les guides نتاعها ثاني كذلك يا خويا، عندنا les guides تاع المدينة. انا راح نديرها في انترنت. انا راح نديرها في انترنت. بارك الله فيك. يشوفوا كاع العالم. يشوفوا الله يبارك. والله اني نقول لك. قول لهم اخويا ها هو راهو الاسم الصحيح. ارواح تقرا العربية ولا فرنساويه؟ فرنساويه. ها يا خويا فرنساويه. ها العربية ثاني. شوف اخويا لا ها هكذاك فرنساويه باش يشوفوها الناس كاع العالم. voilà ها سجلها. ها صح. attestation l'exposition بوزي في كل بلاد، نروح ندي هذا المنتوج ونبوزيه في كل بلاد. نجمو نتكلوا عليك راك كم كأستاذ. وشوف اخويا هنا نقول لك على هذه دوك تشوفها بعينك. ها هي جميلة، ها هي جميلة انتيك كويكيل. La colonie كويكيل جميلة Sentinelle Romaine située au cœur d'un massif de montagnes entre Sétif et Constantine sont dressées dans une d'une beauté sauvage. Voilà, un beauté sauvage. يعني شوية ما نشوفش، ما عنديش. معليش معليش. Une cinquantaine de kilomètres au nord-est de Sétif. Sétif, voilà. المهم هذا c'est des brochures à vendre، لا تحب تشري هذا معليش. راهو فيه خمس طبقات. انا راح ندير لك واحد la publicité. D'accord. ما اخويا. تخافش عليا. الله يبارك. عندنا هناك.